السلام عليكم ورحمة الله. أسعد الله أوقاتكم بالخيرات والمسرات من جوار مسجد قباء. أحييكم ما شاء الله تبارك الرحمن من هذه المحمية، محمية الأوسية شرق مسجد قباء، لا تبعد عن مسجد قباء إلا بنحو أمتار قليلة. مكان جميل جدا. حنعطيكم كذا جولة في هذه المزرعة، لكن أولا حيكون معنا الأستاذ عمر الحجيلي. حياك الله أستاذ عمر. يا مرحبا. مكان جدا جميل، أهنيكم صراحة. وهذا مكان يعني ربما غير مألوف هنا في المدينة المنورة، ولعله الأول من نوعه. نعم والله. محمية الأوسية. أعطينا فكرة عن المحمية هذه. طيب أول شيء الله يسعدك ويعطيك الله يبارك فيك. الله يحفظك. الله جميعا. الله يكرمك يا رب. الفكرة عن المحمية هو نظام دخول. أنت زي ما أنت شايف الآن طيور. نعم. الفكرة شيء تحط الحب في يد. يا سلام. تيجي الطيور على يدك. على يدك. يا سلام. طيب إيش النظام الدخول؟ نظام الدخول طبعا احنا جلسات زي ما أنت شايف. نعم. عندنا 4 ما شاء الله. جميل. جميل جدا. الدخول نظام ساعات راح يكون بإذن الله. يا سلام. ساعة كاملة تجيك الضيافة كاملة، قهوة يا وشاي سلام. وتمر. يا سلام. جميل. كاملة بالساعة. جميل. بالساعة. وفي عندنا مطر أيضا، مطر الاستمطار هذا ايه؟ الاستمطار اللي هو المطر الصناعي راح يكون. يا سلام. يا أيضا سلام. موجود. ما شاء الله ما شاء الله تبارك. هذه بس كانوا في هذه الناحية انتم خليتوه. نعم. ايش هدف الاستمطار هذا؟ يعني الطيور، عشان الطيور يعني ولا تغيير جو للناس تغيير؟ يا سلام. حلو فكرة. انا شايف ملاحظ ما شاء الله في مظلات وفي يعني حركات، يعني مضبطين الوضع. ما شاء الله. الطيور اللي موجودة هذه اللي تاكل، هذه يعني مخصوصة كأنه هي اللي تاكل. ايش نوعها هي؟ هذه اسمها الزيبرا. الزيبرا. الزيبرا ايوه. الزيبرا ما شاء الله. تيجي الان وتيجي على الليل. يا سلام. انت كانوا كاتب في اللوحات انه في عندك هنا اكثر من 200 ولا اكثر الطيور 300 طير طيب. مشكله يعني. الانواع تقريبا 15 نوع او 20 ما نوع. ما شاء الله ما شاء الله تبارك الله. في الزيبرا، في النغاري، يا في سلام. الجنه، في النساج، في يا سلام. الكروان موجوده. يا سلام. موجوده كمان. ما شاء الله. في ايضا الطيور الحب والعاشق والمعشوق. حلو كمان. مضبوطه مو مضبوطه. موجوده كمان. ما شاء الله. وانا شايف كمان في يعني كذا قفص، في انواع كذا من الحيوانات نعم. معينه. في الحمام، في الحجل، في السمان. ما شاء الله ما شاء الله. هنيئا لكم والله. شيء طيب. طيب نحن الناس اللي يبغوا يجوا يدخلوا على هذه، طبعا انا اول ما دخلت قال لي لا لازم عوائل. الحمد لله اني جبت معي العائله هنا موجوده. اي فانتم تمنعوا الشباب مثلا، إيه لابد يكون عائله مثلا. الدخول يعني هل لازم يكون مثلا 2 أو 3 او يعني في اسعار معينه لو تعطينا؟ على حسب العائله. اي نعم. الدخول بالعوائل مو بالاشخاص. جميل. العوائل اذا كانوا شخصين، العائله تتكون من شخصين 75. جميل ممتاز. كامله طبعا. كامل ممتاز. يعني شخص واحد قرابه 30 تقريبا. هذه كمان مع الضيافه. مع يا سلام. يعني انت القهوه والشاي لو جبتها من برا حتكلفك 20 ريال 30 ريال، فبسيط يعني سعر بسيط. جميل. 3 اشخاص ب100. جميل. من 4 إلى 6 ب150 للعائله. يا سلام. جميل زدت جدا. عن ذلك معنا 20 ريال. يا سلام. يا سلام. جميل جدا ما شاء الله. الله يبارك لكم والله. المكان يستحق الزيارة. أنا شكلي باخذ كمان في أكل في أكل. أنا خلص الأكل اللي عندي قبل أضبط المقطع. طيب حأنزل. الاستمطار كل متى بيشتغل؟ نعم في تقريبا بعد نص ساعة من الوقت يشغله. 5 دقائق أو 6 دقائق تقريبا. بيشتغل 5 دقائق. بعد نصف ساعة بيشتغل مرة ثانية. طيب ما يمداكم تشغلوه لا؟ الله يكرمك. بس عشان نوريهم كذا نعيش الجو كأنه الدنيا اتمطت. طيب حننزل الآن وناخذ أكل. وهنا في جلسات على اليسار. نشوف في أحد. ما في أحد. شوف هنا كمان في جلسات ما شاء الله جميلة جدا. شوفوا تجلس أنت وعائلتك هنا سواء أو هناك أو هناك، تختار الموقع المناسب أو في هذه الأماكن الأربعة اللي منتشرة في هذا المكان. ما شاء الله. أنا الأهل جايبهم هنا قلنا خليهم يغيروا جو ما شاء الله ويستمتعوا بالأجواء في هذه الرحاب الطيبة المباركة في مدينة الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. شوفوا الضيافة. هذه الضيافة تمر شاي وقهوة كلها موجودة. بجرب أنا بخدعهم كذا. تعالوا في أكل. بيجي ولا ما بيجي؟ والله جاء واحد. شوفوا بس لما شاف ما في أكل بطل. شوفوا هذا الحمد لله جاء. والله ما في أكل يا صاحبنا. الأكل الآن يجي. شوف ما شاء الله يعني أنا خدعتهم. اليد هي اليد ممدودة خلاص. الله يكرمك يا رب. شكرا لك. يكفينا هذا. شوف الآن كيف كأنه اللي هنا الجهة اللي هناك هي اللي فيها أكثر ولا؟ ممكن. لا تجي ها يلا تعال يلا. بدأ يجينا زباين ما شاء الله. الزباين كثروا في هذا المكان.
خلاص الله يعطيك العافية، ما قصرت. إذا حابب تاخذ راحتك خذ راحتك، الله يعطيك العافية ما قصرت. ما شاء الله زي ما شايفين، هذه زبايننا اليوم ما شاء الله، أطعمناهم واللهم أطعم جائع المسلمين. مكان والله صراحة فخم، هنيئا لهم بهذه المحمية، والله تستاهل الزيارة. والمبلغ أو الرسوم اللي حاطينها يعني رسوم رمزية بسيطة، زي ما أقول لك أنت إذا تبغى تشرب شاي ولا قهوة، إذا تبغى تاخذ شيء جاهز من برا حتاخذه بمبلغ وقدره، يعني ربما يعني 20 ريال حتكلفك، فأنت الدخولية يعني 50 ريال على الشخص الواحد أو على الشخصين، أمرها بسيط، كأنك غيرت جو، تعشيت عشاء خارجي. شوفوا ما شاء الله أنا على كتفي لكم أفراح أهو موجود. يا سلام، أحلى سيلفي، سيلفي والطيور كنت بقول من خلفي بس ما ضبطت. ما شاء الله شوفوا حتى الطيور يغيروا جو، هذا السلك مبلل كأنه ما شاء الله. وهنا المظلات الآن لما يكون في استمطار يعني ما شاء الله تعيش الجو ما شاء الله. يا سلام جميل جدا ما شاء الله. طيب المكان وصفنا لكم وعطيناكم تفاصيل عديدة، يعني خلونا أصور لكم في جهة أصور لكم إياها الآن. طيب ننتقل إلى المكان الثاني. خلص الأكل. ما شاء الله هنا في زي الأرجوحة ولا نسيتني أسألهم متى بيفتحوا، لكن غالبا يفتحوا الفترة الصباحية ما شاء الله. وهنا كمان مهيئين المكان بشكل يعني يلائم حياة الطيور، مكان جميل جدا. لو انه المزارع كلها كذا تصير بهذا الشكل يعني هتستمتع. شوف هذا طائر السماني بما اظن، وهنا بعض الحمام. انا صراحة غشيم في الانواع فلذلك اعذرونا. إيه هذا يبغى يشرد يدور الباب ما في خروج. هنا طائر سبحان الله الذيل لونه اسود. للاستمتاع بإطعام الطيور كن أكثر هدوءا وأقل حركة. شايفين هذه بعض النصائح. هذا طير ما شاء الله أحسه كبير شوي. طيب بحاول إني أجيب الطيور مرة ثانية، أنا باقي معي شوية أكل بحاول إني أجيبهم لهنا إن شاء الله إنه يجي. تعال أنت الزبون الأول، اليوم ببلاش بكرة بفلوس فما في أحد. أيوة تعال ما جاء. طيب أحسن لك. طبعا الطعام هم بيعطوكم يعني إذا جيت لهنا في الدخول بيعطوك كاسة تمام، تصير طعم الطيور أنت وأهلك. شوفوا المكان الموية والمناظر. شوفوا الآن في واحد كأنه على راسي، حط على رأسي. يا سلام أحلى طير هذا. خرب خلاص هذا خرب طيب باقي إني أسأله يعني التوقيت من كم لكم. شوفوا ما شاء الله الزباين هنا كثروا، بس أتوقع زي ما قلنا من الصباح إلى تقريبا إلى المغرب تقريبا. ما شاء الله جميل جدا ما شاء الله. الطير الآن وقف على الجوال وقاعد يخرب الجوال. ولد اطلع صور الطير كيف جالس واقف على الجوال. يلا هو جالس يتابع أصحابه. خلاص شوفوا واقف على كتفي. يا سلام جميل. طالع هنا ابتسم
ما في ابتسامة. خلاص نخ. يلا خلاص وصلنا إلى 10 دقائق يكفينا، نكتفي بهذا القدر. خلينا نروح نشرب قهوة وشاي. طبعا في ضيافة زي ما قلنا لكم، هذه هي الضيافة، قهوة وشاي. هذه تقدم لكل يعني مجموعة دخلت، زي ما قال الأستاذ إنه بنظام الساعات. الآن حنشرب قهوة، حنشرب شاي، نحلل أبو الزيارة زي ما يقولوا. طبعا هناك زي ما شايفين بعد ما يخرج العميل يقعدوا يرتبوا المكان، ينظفوه. تمام، جزاهم الله خير. باقي خليني أسأل الأخ، طبعا هذا أخو عمر الحجيلي، جزاه الله خير ما شاء الله، استقبلنا استقبال طيب. حبيبنا الله يعطيك العافية. باقي أمر واحد بس نسيت نكلم أخوك عليه، اللي هو متى أنتم بتفتحوا؟ من 8 الصباح ل 6 المغرب. إلى 6 المغرب. تمام. أنا شايف هنا في بيض، هذا بيض إيش؟ هذا بيض السمان. ما شاء الله ما شاء الله. يلا عساهم بالبركة. يلا الله يعطيك العافية ما شاء الله، جميل جدا. يلا ننصحكم بالزيارة، بالتوفيق للجميع.